وسهلا، كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في القناه، وكنتمنى ان شاء الله ان لا فيديو تلقاكم في صحه جيده يا رب. الوغ كيف ما كتشوفوا ان شاء الله لا فيديو ديال اليوم فجبت لكم ان فيديو مختلفه تماما على لي فيديو السابقين. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد لو صالون اللي كاين في بريسك في الكارتي فين ساكنه انا. ان صالون اللي فريمون الي توب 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 توب. عندهم الصراحه المعامله زوينه، عندهم البيرسونيل تبارك الله عليه. الخدمه كيفاش كيخدموا فريمون اي سون مانيفيك. غادي ندير لكم بيان سور واحد لو تور في لو صالون، نوريكم بيان سور نوريكم فين جا اكزاكتومون في الشارع اين بلاصه، نوريكم بيان سور لا بوزيسيون باش البنات اللي بغاو يجيو ان شاء الله يجيو ديريكتومون ما يتلفوش. ونوريكم اوسي بيان سور ان تور في لو صالون كل كوان اشنو كيديروا، مثلا بالنسبه لاكواف، بالنسبه دوت فاسون غنوريكم في لا فيديو اي حاجه بيان سور غادي تهم لو صالون. دونك اذا كنتم مهتمين بلا فيديو خليكم معايا حتى الاخير ما تمشيوش. Et voilà, هذا هو لو salon اللي تكلمت لكم عليه. Vraiment c'est un salon magnifique, c'est juste magnifique بصراحة. إلا جيتي وليتي قبيا ما غتندموش عليه نهائيا. هاد لا بارتي هادي كأي صالون بيان سور كنلقاو فيه لا بارتي اكوي فين بيان سور البنات كيتسناو لو طور ديالهم اون اتوندون بيان سور. Voilà, c'est la partie accueil. Juste à côté كاينه لا كيس بيان سور بحال اي صالون. كاينه لا بارتي فيرني اللي فيها جوست دي موديل من لي فيرني اللي كاينين في لو صالون. هنا عندنا لا لاف تيت، و جوست à côté كاينين دريجات اللي كيطلعونا او اللي غنطلعوا بيان سور تو طالور نكتشفوا حتى لا بارتي الفوقانيه اشنو فيها. هنا كاينه لا بارتي استيتيك. l'esthétique bien sûr كاينين دي زاباراي كيف ما كتشوفوا دي زاباراي فريمون بروفيسيونيل. كيف ما كتشوفوا لاباراي ديال لي سوان دو فيزاج كاينين هاد كاينين دي زاباراي بلوتو ديال لي سوان دو فيزاج. تو سكي بيان سور ايبيلاسيون كاين فهاد لا بارتي هادي. كاينين دي برودوي اللي كيخدموا بهم، او بيان سور فهما كيحرصوا على انهم يخدموا بدي برودوي دو بون كاليتي، دي برودوي بيو، دي برودوي كوزميتيك اللي بيان سور غتخلي لا بو بيان سور تبقى مزيانه مع الوقت. لو صالون فهو مخدوم بجوج ديال لي تيم، نقدروا نقولوا ان تيم مودرن مع ان تيم تراديسيونيل. كيف ما كتشوفوا هاد لا بارتي سي لا بارتي ديال الاستيتيك. كيف ما كتشوفوا عندهم بيان سور تو سكي بلدي، الحنه، الورد، الزهر، سرغينه. هاد لا بارتي فريمون فاش كتكوني بركه كديري الاستيتيك او بلوتو باردون كتكوني كديري لا بيديكور كتحسي براسك فريمون عروسه. هاد لا بارتي سي لا بارتي مانيكور. كيف ما كتشوفوا دائما كيحرصوا على الماتيريال. هنا غنخلي لكم لا كارت دو فيزيت ديالهم الا بغيتوا لي نيميرو التليفون باش تتصلوا، وحتى بيان سور العنوان. كيف ما قلت لكم راه سي ان صالون مانيفيك فيه كل بارتي وكتلقاوها مختصه لحاجه، ماشي ما كاينش ان ميكس ولا ان صالون اللي مخربق. نو باغ كونطخ هذا راه مقاد ما شاء الله اللهم بارك. هاد لا بارتي هادي سي لا بارتي كواف، دونك تو سكي كوافور. فوالا هنا لي بيرسونيل ديال لو صالون كاينه لا جيرانت، وكاين هنايا اوسي بيان سور اون بيرسونيل، وكاينين في الصراحه كاينه اون غراند ايكيب غير ماشي غير هاد جوج ديال الناس. كاينه اون غراند ايكيب اللي خدامه في لو صالون كلهم. زعما كنشكرهم من هذا المنبر. تبارك الله عليهم، خدمتهم زوينه، خدمتهم متقونه، الاحترام، و سورتو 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 المعامله. فوالا المعامله في الصراحه هي اللي كتخليكم انكم ترجعوا لو صالون، ولا كاليتي هي اللي كتخليكم بيان سور تعاودوا ترجعوا لو صالون مره اخرى. نعاود نرجع معكم بيان سور لا بارتي بيديكور اللي في الصراحه كتحمق فريمون كتحمق. سي غارمون فاش كنشوفوا هاد لا بريزونطاسيون، سي غارمون فاش كنشوفوا الخدمه على الصالونات سورتو في لي كارتي بحال لو كارتي اللي غادي نقول لكم في الاخير. حيت فريمون لو صالون الا شفتوه ما كتقولوش بلي راه كاين في هاد لا زون هادي. فوالا ان بوتي تور في لا بارتي التحتانيه. وهنا كاينه لا سوربريز
ديال لا فيديو اللي هي هاد لا بارتي هادي. دائما كيف ما قلت لكم كاين ان ميكس ما بين تو سكي مودرن و تو سكي بلدي. هاد لا بارتي يلاه عدلوها ديرنييرمون مي فريمون الي مانيفيك. لا سوربريز وهي كيف ما كتشوفوا لي سوان ولا بلوتو لو ليفتينغ كولومبيان. صراحه بزاف ديال البنات اللي كيحتاجوا انهم يديروا لو ليفتينغ ولكن في لي زون بحال هاد لا زون اللي غادي نقول لكم توتالور فريمون سي رارمون ولا بلوتو ما كاينش نهائيا في هاد لا زون كامله شي صالون اللي كيدير لو ليفتينغ. هذا الصالون الوحيد اللي في هاد لا زون هو اللي كيدير لو ليفتينغ كولومبيان. كيف ما كتشوفوا الماتيريال دائما كيحرصوا على الماتيريال. اي هذه لا توت ديرنيير بارتي اللي كاينه الفوق وهي لا بارتي ميك اب. اي وحده كتبغي دير لو ميك اب وتكون مرتاحه سورتو بالنسبه لي ماريي تبغي تكون مرتاحه ما غاديش نشكر لكم بيان سور لي برودوي اولا ما نشكرش لكم لو مكياج حتى تجيو ان شاء الله وتشوفوا لو صالون على عيناتكم وتشوفوا بيان سور لا كاليتي والمعامله. فبالنسبه لو صالون راه جاه في شارع النيل بالضبط حدا لاجونس ديال اورانج ما بين فواحد الوسيعه ما بين بيان سور لاجونس ديال اورانج وما بين لوبتيسيان كازا اوبتيك. خليت لكم في الاول لا باج انستغرام وخليتها لكم في الاخير. بالنسبه لا باج انستغرام فكتشوفوا سميتها بيوتي بيان اسيا فيها لي انفورماسيون كاملين ديال لا جيرونت لو نيميرو التليفون افيشي والعنوان هو اخر حاجه بلوك 48 الرقم 51 سيدي عثمان في شارع النيل. معروف بزاف بالنسبه للبنات ديال لي زون كاملين المجاوره هنايا مثلا بروكا سيدي عثمان حي السلامه سباته فهو قريب لكم بزاف ما كتحتاجوش انكم ديبلاصاو. وحتى بالنسبه للبنات اللي بعاد على بيان سور لو صالون فهاد لو صالون كيستاهل كيف ما شفتوا من لا فيديو كيستاهل انكم ديبلاصاو على قبلو والبيرسونيل كيستاهل والماتيريال واي حاجه في الصراحه في لو صالون كتستاهل انكم ديبلاصاو حتى لعندها. كانت هذه لا فيديو اليوم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. السلام عليكم.